اللهم أنا أمتك وابنة عبدك وابنة أمتك، أسألك بكل اسم لك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء همي وحزني. آمين. زعلان أني مالي عرفان ليش أنت هيك عم تفكري. أنا لو بيطلع بإيدي اليوم قبل بكرة بجي باخدك. أنت كل تفكيري، أنت دائما قدامي. أنا ما فيني أقول لك شي، بس صدقيني أنا كتير بحبك. اصبري كمان شوي، أنا مثلك ساعة هون وساعة هنيك، بس وحياتك بدي أحكي مع أمي واللي بده يصير يصير. بس طولي بالك، بدها الشغلة شوية وقت. لا بقى تزعليني، أنا كتير بحبك. خير أمي، صاير معك شي؟ لا أمي، بس مدري ليش هيك أخلاقي ضيقانة كتير. أيوة؟ إيه شو عليه؟ منجيب لك مين يونسك. منقي ولا بنقي لك؟ تقبر قلبي إن شاء الله. سمي بسم الله أمي، سمي بسم الله. يلا. الشاي على النار. زيح يا أخي زيح. السلام عليكم. السلام عليكم رب ياسين. السلام. مويه مويه مويه. السلام عليكم. وعليكم السلام. يخزي العين بهالسرعة وصلت؟ أنا من شوي رجعت من الكراج. الله يرضى عليك جواد، ريح لي هالشاب، بحط له فطور على كيفه. ايه تكرم عينك، منت علينا منت علينا. عراسي. الله حيو. يلا تعال. ايه سطيف، شلون شايف حالك على الجواز؟ ماشي الحال. ايه لا لا، على هور اخوات امك مو ماشي الحال. عاد تجوزنا لنستير، سأل الله سأل الله ايام الفضيحة. اوف اوف يا لطيف اللطف. ايه والله ما عرفتك، ما بعرفك بتعرف تمثل لك درسان؟ لانه امي بتخلي الابواب تحكي. هلا هلا.